وبصي يا حبيبي اهو بقى، شايفين الرز بتاعنا جميل جدا ازاي؟ شايفين بالكريمه، ما اقولكوش تحفه، ولا ريحته جميله جدا. احنا متفقين على الطعم والريحه يا ولاد. ندوق كده. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما اقولكوش، تعالوا اتفضلوا معايا، جميله تحفه تحفه تحفه. السكر مظبوط، الكريمه حتى عامله طعم مع الرز تحفه تحفه. تمام. بص عامل ازاي، عامل زي الكريمه. بصوا اهو، بصوا. اتفضلوا معايا. ويا رب يكون الفيديو ده خفيف عليكم جدا جدا جدا. طبعا احنا متفقين عليه يا ولاد ان احنا حطينا كيلو لبن، حطينا نص كوبايه رز، بوشناها. الرز قبل ما عملنا الرز، قبل ما نبتدي في الرز بلبن قبلها بربع ساعه بروح مبوش الرز في الميه، واروح مصفياه واروح شايلاه. تمام. تاني حاجه، بنحط اللهم صل على النبي، معلقه العسل النحل بتعمل طعمها حلو جدا، على نص كوبايه سكر. تمام. الكريمة ضربناها بنص كوباية مية على 4 معالق كريمة، ضربناهم بالمضرب، خدنا نصها حطيناها في الرز بعد ما هدي ب5 دقايق، بعد ما نزلناه من على النار 5 دقايق وقلبناه، والنص التاني عملنا بيه الأشكال دي. تمام. تالت حاجة ودي الأهم، لما تيجي حطينا نص كوباية مية على الرز ووطينا عليه، الرز اتشرب المية، حطينا كيلو اللبن لازم يكون دافي. تمام. ما تحطوهوش لبن ساقع، عشان الساقع مع السخن بيخلي اللبن يقطع. ان عمل معايا كده قبل كده، انا بقول لكم بامانه الحاجه اللي انا بجربها، بقول لكم اذا كانت تنفع او ما تنفعش. تمام. ما يبقاش مكالفنا دي كلها وتيجي على غلطه بسيطه. بنغلي اللبن ونخليه على جنب، الرز نروح مسوينه بنص كوباية مية، ما بياخدش سوا خالص، وطي شوية عليه، خلاص شرب المية بتاعته، بنحط كيلو اللبن بتاعنا، خلاص بناخده 5 دقايق على النار، بنلاقيه استوى، بنحط السكر عند على حسب طلبك ما انت بتحبي بقى السكر بتاعك، بس هو المناسب لينا احنا نص كوباية سكر، عشان حاطين معلقتين عسل نحل. تمام. بنروح حاطين السكر، وبعد كده السكر يدوب، بنروح حاطين لو عندك عايزه تحطي شاي جوز هند بتحطيه، عشان انا ما بحطوش فوق الوش، عشان عندنا هنا ما بيحبوش جوز الهند من فوق الوش. تمام. وبروح واخداه مقلباه واروح مهدياه، يطلع من على النار 5 دقايق بالظبط، باخد نص الكريمه اللي انا ضربتها بالمضرب، وبروح حطها في قلب الرز، اروح مقلباه، واروح صباه في الاطباق بتاعتنا الجميله دي. تمام. ما اقولكوش يا ولاد، والله العظيم، والله والله تحفه تحفه تحفه. بعد كده بنقعد بقى بنحطهم وبنخليه 5 دقايق 10 دقايق لحد ما يهدى خالص، وبنعمل بنعمل الشكل بتاعنا اللي انتوا شايفينه ده، سهل وبسيط. عندك سوداني، عندك زبيب، اي حاجه اللي انت عندك فيها بتحطيها. طبعا معلقتين العسل بنحطهم مع الكريمه وهي على الرز. تمام. بعد الرز ما ينزل مع النار زي ما احنا شفنا كده الفيديو. تمام. يا رب يكون الفيديو ده خفيف عليكم جدا جدا، و... آه وهنشوف الفيديو بقى اللي احنا هنعمله في الرز بلبن بتاعنا النهارده بالكريمه، طعمه لذيذ جدا. وما تنسونيش في الشير ولا في اللايك، ولا اهم حاجه يا ولاد تفعلوا الجرس عشان يجيلكم كل جديد من عندي. ويلا بينا على الفيديو بتاعنا، وشوفوا وشكم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هتوحشوني جدا. بصي يا حبايبي، ده نص كوباية رز. تمام. هنخش في في الحاجة الجافة الأول أهي، مكونات الجافة. نص كوباية رز بايش أهو. تمام. ودي كوباية إلا ربع سكر، ودي كوباية معلقتين دقيق، أنا مش بحط نشا. تمام. دي معلقتين دقيق أهو. تمام. دي 4 معالق كريم جانتيه سايب، جايبه سايب من العطار اهو. تمام كده. احنا كده خلصنا الحاجات الجافه، كيسين بالين اهو.
هنا كوبايتين، كل كوباية نص كوباية مية ساقعة. دي مية ساقعة، نصها مية ساقعة. تمام، دي اللي هنحطها للكريمة، لازم تكون مية ساقعة. وديت نص كوباية مية عادية. تمام، هنحطها على الرز بتاعنا في الحلة. أنا هحط نص كوباية رز بس، نص كوباية مية بس. تمام، على إيه؟ كوباية إلا ربع رز مبوشاه نقعاه. وده معلقتين عسل أبيض أهو. تمام، وده كيلو لبن، ده كيلو لبن. يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. وزي ما انتوا شفتوا كده ايه الميه ايه نشفت اهي. تمام، هروح حتى ايه بقى احط الكيلو اللبن بتاعي، هكمل تسويته باللبن. تمام، هكمل تسويته باللبن اهو. اللبن بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك. بصوا، هكمل بقى تسويته باللبن. تمام، طبعا انا ايه عماله بضرب في الكريمه بتاعتي عشان ايه كله يبقى مع بعضه كده، مش هتاخد ويانا اي حاجه اي حاجه. تمام، عايزه تزودي ميه زودي براحتك. انا ممكن ازود ايه كوبايه ميه. تمام اهو، زودت كوبايه ميه على كيلو اللبن. تمام، بيبقى احلى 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 من المحلات كمان. تمام، كمان بقى هنعمله ايه، هنحط البانيه. انا بحط كيسين عشان تبقى ريحته جميله جدا، ما اقولكوش. طبعا في معلومه يا ولاد انا عايزه اقولها لكم تاني، خلي بالكم وانتوا بتحطوا اللبن، لو حطيتوه على الرز، وهو الرز لما حطينا نص كوبايه الميه وغليت والرز شربه، ما تحطوش اللبن ساقع، اللبن هيقطع معاكم. لا، انتوا اللبن يكون دافي. تمام، وتروحوا حاطين الحاجه الدافيه بتتحط على الحاجه الدافيه، ما ينفعش الدافي يتحط على الساقع عشان اللبن ما يقطعش معاكي. تمام اهو. بصوا يا حبايبي اهو. تمام، بصوا شايفين اهو. تمام، احنا كده ايه تمام. هنعمل ايه بقى، هنحط المعلقه الدقيق بتاعتنا. تمام، بس احنا الاول ايه هنحط السكر اهو، السكر بتاعنا اهو. تمام، هنقلبه بصوا كله ببعضه اهو، ما اقولكوش بيبقى تحفه تحفه تحفه. تمام اهو. هنعمل ايه، ده اختياري، جوز الهند ده اختياري. تمام اهو، هحط شويه جوز هند على حسب ما انت عايزه، يعني انت مش عايزه تحطي ما تحطيش، بس هو المستحب بيبقى طعمه حلو يعني. ان انا ما بحبوش فوق ما بحبوش فوق التزيين بتاع الرز لبن. تمام، بروح حاطاه من جوه. تمام،
هعمل ايه بقى؟ هناخد معلقه الدقيق بتاعتنا، طبعا قلبناها تمام اهو كله مع بعضه كده اهو. دي معلقتين الدقيق بتوعنا حطيناهم على كوبايه ميه اهو تمام. وهنقلب بسرعه، خلي بالك لا ايه كلكع منك. راح مقلباه اول باول، هو يا دوبك اهو هيتشكل اهو هيتشكل وهيتقلب في ساعتها. الدقيق احسن من النشا، تمام يا حبايبي، الدقيق احسن من النشا. ما اقولكوش على ريحته تحفه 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 تمام. ده غير بقى ما هنحط له كمان الكريمه بتاعتنا، احنا طبعا ضربناها تمام. هنحط نصها والنص التاني هنعمله ايه تبع التزويق من فوق في الفينش اهو تمام اهو. اهو غلي ويانا غلوتين اهو. هروح بقى طافيه عليه هو خلاص كده تقيل معايا. شايفين اهو. احلى من النشا. النشا مش مستحبه يعني، بس انا بحب الدقيق يعني اهو. ملكوش بقى الرز بتاعنا اهو، بس حكايه يعني، بس شايفين منتهى الروعه وريحته جميله جدا جدا جدا. هنجيب بقى العسل النحل بتاعنا اهو، المعلقه اللي هما المعلقتين اروح حطاهم تمام اهو اهو تمام. ما اقولكوش بقى على الجميل. بصوا حبيبي، هنجيب بقى الكريمه بتاعتنا، هناخد نصها بس، نصها هحطه على الايه على الرز. انا سبت الرز لما 5 دقايق بس برد، هاخد نصها والنص التاني هاخده للتشكيله طبق من فوق تمام. هروح مقلباه كده اهو اهو. ما اقولكوش يا ولاد بيبقى طعمه جميل جدا جدا بالكريمه، بس لازم ان احنا نضربها لوحدها. في ناس بتحطها بودره، بتحطها مع اللبن وبتروح، لا غلط تمام اهو. حطينا الكريمه بتاعتنا، نجيب بقى اهو. انا بقى اصب الاطباق بتاعتنا كده، ما اقولكوش والله جميله جدا جدا جدا. أنا هعمل الكميه بتاعتي هصبهم وبعد كده ايه ارجع لكم تاني اهو. هنصبه بقى بتاعنا، ما اقولكوش على الجمال يا ولاد، جميل جدا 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 اهو. هعمل الكميه بقى بتاعتنا كلها، هصبها في الاطباق بتاعتنا وهسيبه نص ساعه يبرد وبعد كده ارجع لكم تاني.